السلام عليكم متابعينا الكرام، مثل ما عودناكم على كل شيء جديد ومميز بعباية كاكيمن وحمود الايطالي. السلام عليكم. ايه هسه وقت شاي دنيا حارة. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هسه وقت شاي 55 نشرب شاي. دنيا حارة حبيبي. حبيبي ماكو حار يمنا. با حبيبي كاك مصطفى جايب لك وين ابو على هذا الجمال؟ ابو ورد تعال. على هذا الجمال وين ابو؟ بس شوف ما شاء الله تبارك الرحمن. كاك مصطفى اليوم جايب لك شيء خرافي، وانا كل يومية اجيب شيء ما شاء الله تبارك عجيب وغريب. بوا هاي شنو كاكيمن؟ ما شاء الله. والنسوان يحبون هاي الشيء ما شاء الله. تعرف ليش؟ ليش؟ ما اقول وين يفتهمون بعد. با حبيبي با بعد جمال ما شاء الله تبارك الرحمن. كاك مصطفى يعجبك مو؟ اللي يلبس هذا تنشره يعجبني حبيبي. رحم الله والديك، اللي يلبس هذا يصير ابو الورد. شيخه هو ورد. احنا نقول شيخه ما نقول ورد. شيخه؟ نقول شيخه. يلا هاي عنواننا وين؟ حبيبي كركوك راجس، اول محل ما تطوب جوا تجي مقابل هاي. شوف بس عندك هيمن وحمودي الايطالي مقابل العبايات بالضبط.